Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله
ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. إن الله كان غفورا رحيما. إن الله كان غفورا رحيما. صدق الله العلي العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.